أعطى لوطنه فأخلص، أعطى لقبيلته فوفى، مع رمز من رموز شعراء قبيلة عنزة اسمه يعرف به أينما كان، مع الشاعر والأديب عبد الله بن عبار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسرني أن أتقدم بجزيل الشكر والعرفان لقبيلة المنابهة، وعلى رأسهم الشيخ فهد بن سلطان الفجير على إقامة هذا الحفل المشرف وتكريم هذا الرجل الذي يستحق التكريم. والحقيقة أني قلت أبيات قليلة في عجالة، واعتذر إذا كان هناك قصور. لي الشرف بحضور تكريم شاهر القرم أبو نواف، بالفعل نايف قلبه نظيف من الضغاين وطاهر، ما هو حقود ولا حكى هرج زايف. ألفاظ نظمه بالمحافل جواهر واليا هرج، جاب العلوم الطرايف حيث فهيم وللمعاني تقاهر، ما يزمل وله من الضد خايف. وقت الزحام لصاحب اللمز ناهر، ما هو بحال محرف الحق رايف، بعلوم ربعه عند الأجناب جاهر، يعد ماضي مجدهم بالوصايف. والملعبة تبقى لها رجل ماهر، ومن لا يدل الدرب طاح وتهايف، الوايلي علمه مع الناس ظاهر، مشهور يعرف عند كل الطوايف. واللي يدور الطايله بات ساهر، والهون ما هو المراجل ولايف، قلته وحنا اليوم في عهد زاهر، في ظل مروين السيوف الرهايف. ونظرا لقصر القصيدة يسرني أن أقدم قصيدة أخرى من القصائد العامة. يا رب نرفع لك كفوف الضراعة، يا مرسل الهادي على خير مله، فرجك يأتي بين ساعة وساعة، وانت الذي عقد البلايش تحله. نطلبك يا رب العباد القناعة، ومن عز نفسه كل مقصد وصل له، الحر نفسه ما تطيق الدناعة، وشكوى الكريم الغير ربه مذله. ما يجب خضوع عن الرجل وصياعه، الله لربه مالك الكون كله، لو كل من يملك على العزباعة، سنندثر سلم العرب والجبله. ما تجلب الشيمة سوات البضاعة، وكل ينال الأول يقاس مله، من افتكر في واقع الوضع راعه، شاهد تقاريب الزمان وفطله. يشوف خلق الله تغير طباعه، وبعض العرب ماق وتنكر الخله، كل بدا يسعى يدور الطماعه، يدرق الغرة صاحبه ويختله. من شذ عن ربعه عقوق وقطاعه، لابد شنعات السنين تحبله، ومن بحميه دون ربعه دفاعه، ربعه لعشان اللغة محزم له. ولي شمل ربعه يريد اجتماعه، يجمع شتاته بل هدف ما يفله، البيت ما يدري بلي شراعه، ولا تمسك الروجات كود لخله. واللي العدوانه يسوق الرتاعه، وعلى ابن عمه دوم سيفه يسله، تقصر عن فعول المراجل بواعه، طمن وهان ومطلبه ما حصل له. المجد يدرك بالكرم والشجاعه، ومن ينتبه عرز الحمايل يتله، لي لابت من زالهم بالرفاعه، عزوة فخر ما هم عصابه وشله. تشهد لهم بالطيب مضر وقضاعه، واحفاد يعرب مجدهم شاهد له، يوم الزمان اللي تهارش اسباعه، والعوص بالميدان مثل الاهله. عدوهم يصيب قلبه رعاعه، وصديقهم ما يشتكي من ممله، اعتز وافخر واعتزي بالجماعه، والرجل ربعه مسياجه وظله. سجلت ماضي مجدهم عن ضياعه، لو الفخر ما ينحصي بس سجله، بذلت مجهودي بكل استطاعه، ولا يفرح الشامت بهفوه وزله. ومن يجتهد بخلاص ياخذ مناعه، عن هرج نفحه للقلوب المغله، عند الحمايل ما تضيع الوداعه، والحيد يرسي ما نزح عن محله. ولاني بحال مروجين للشاعه، اهل الهروج الضاله والمظله، اللي خادع ما يفيده خداعه، والثعلبي ما ينفع انه حيله. يلي بهرج الزور عندك براعه، حاسب ضميرك عن غروره، وقل له هرج الخطا ما حد يريد استماعه، وحكي الغلط يرث على الكبد عله. والكذب ما تبعد مسافات قاعه، مكشوف للي افكارهم مستغله، من سار بالباطل تكشف قناعه، ومن تاه نبراس الحقائق يدله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.